أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما شاء الله. وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها الله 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 ما شاء الله. وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين. الله ما شاء الله. الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ. الله ما شاء الله. والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين. والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله. الله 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 ما شاء الله. ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله. الله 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 ما شاء الله. ومن يغفر الذنوب إلا الله. ما شاء الله ما شاء الله. ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون. الله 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 أحسنت ما شاء الله. أولئك جزاؤهم مغفرة من ربهم
وجنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها. الله الله الله. ونعم أجر العاملين. الله الله الله. ونعم أجر العاملين. أولئك جزاؤهم مغفرة من ربهم وجنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها. ما شاء الله ما شاء الله. ونعم أجر العاملين. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. قد خلت من قبلكم سنن فسيروا في الأرض فانظروا. الله الله الله. فانظروا كيف كان عاقبة المكذبين. الله الله ما شاء الله. هذا بيان للناس وهدى وموعظة للمتقين. صدق الله العظيم. ما شاء الله ما شاء الله. احسنت, जज़ाकल्लाहु खैरा. बहुत बेहतरीन अंदाज में